بسم الله الرحمن الرحيم. في اطار تغطيتنا لموقع طنطا 300.com لعمليه انتخابيه داخل نادي طنطا، اليوم هيكون معانا محاورنا دكتور ياسر الجندي. برحب بحضرتك دكتور. اهلا وسهلا، مرحبا بك. دكتور ياسر الجندي، طبعا حضرتك عضو مجلس اداره نادي طنطا السابق ومرشح انتخابات نادي طنطا. في البدايه طبعا حابين نعرف من حضرتك بطاقه تعرف تدون فيها ايه، حضرتك مدون فيها ايه لاعضاء موقع طنطا 300. بسم الله الرحمن الرحيم. الدكتور ياسر السيد عباس الجندي، مدير عام طب الاسنان بالغربيه، واستشاري طب اسنان اطفال، ورئيس جمعيه ابتسامه خدمه المجتمع. طبعا انا كنت عضو مجلس اداره نادي طنطا، بس مش السابق، لا هو عضو اداره اللي هو اللي كان منتخب وبعدين جاله قرار حل الجمعيه العموميه عشان خاطر فيها اجراءات خاطئه، فعملوا مجلس معين، قعدت سنتين في التعيين، وبعد السنه الثالثه في تجديد التعيين حصل كده حبه لعب كده في التجديد، فاستبعدت في التجديد لحد ما جه بقى حكم محكمه اخير، وبقينا باذن الله في انتخابات جديده وربنا يكرم باذن الله. ان شاء الله. دكتور، قبل ما نبتدي في حوارنا في الانتخابات القادمه، حابين برضو نعرف حضرتك بتقول حصل في لعبه في حضرتك اقلت من التعيين وتم اقاله حضرتك يعني المجلس بعد التجديد ليه. كنت شايف الفتره الماضيه ازاي؟ والله بالنسبه لاخر مره في التعيين، احنا طبعا زي ما انت عارف قعدنا سنتين معينين. السنه الثالثه انا كنت نويت ان انا انزل مجلس الشعب، يعني انا المفروض ان انا جايب اعلى اصوات في المجلس اللي فات بالنسبه للاعضاء اللي هم مجلس الاداره، والحمد لله كان مواقفي كلها في خلال السنتين اللي هي اللي فاتت مواقف كلها مشرفه. كنت دايما بسعى لمصلحه النادي، دايما كل محاضر مجلس الاداره كان بتقول ان انا بعمل مصلحه النادي. فاللي حصل ان لما استبعدت من المجلس التعيين اللي فات، فقلت لازم واحد ينزل ويثبت ان هو فعلا ان الناس الحمد لله لسه عايزينه عشان خاطر يفيد النادي. الهدف الاجتماعي او الشغل الاجتماعي ده هو مفيش فايده في الوضع الواحد، لا هو الواحد بيبقى عنده طاقه بيقدر يخرجها، والطاقه ديت بتعود على العمل الاجتماعي اللي هو بيشتغل فيه. فانا برضه من وجهه نظري او منظوري ان انا اشتغل في منظمه نادي طنطا، ان انا لو ربنا وفقني كسبت في النادي، لما كان ربنا لو وفقني كسبت في مجلس الشعب، دي هتبقى دفعه حلوه للنادي ان في واحد من اعضائه موجود في مركز سياسي. المركز السياسي ده من خلاله ممكن نخدم النادي، لان في حاجات كتير احنا عايزينها في النادي. يعني احنا قلنا قبل كده عايزين ناخد حته ارض بره الخطه السكنيه نعملها ملاعب عشان النادي الاجتماعي ده. حاولنا كتير مرارا وتكرارا مع المسؤولين سواء في المحافظه او سواء في الوزاره ان يوفروا لنا حته ارض، حتى لو هي ارض اوقاف نشتريها من المحافظه، او ارض تبع اراضي الدوله نشتريها من المحافظه. ما كانش حد بيقدر يسمع لنا الكلام ده عشان ما كانش فيه وسيله ضغط عليهم. يعني احنا مش عايزين برضه نجيب اسماء عشان خاطر مش فتح بس، كان ناس كتير غير فتح احمد في برضه موجودين في الساحه ممكن يخدموا، انما ما حدش عمل الحكايه دي عشان خاطر ما حدش كان موجود في النادي، ما حدش قاعد ليل ونهار، ما حدش يعني ايه بيحارب ان هو ما كانش قريب من النادي فمش عارف احتياجات النادي ايه. انما باذن الله اقول انا قعدت وزاره في النادي سنتين وشويه، وعرفت ايه النادي الطلبه وايه الحاجات المطلوبه وايه الثغرات اللي احنا ممكن نمشي فيها عشان خاطر نوصل للنادي مستواه، سواء امكانيات ماديه سواء دعم مادي من الدوله سواء كل الحاجات ديت. فلازم حد يكون موجود قريب من القياده السياسيه او القياده التنفيذيه يقدر يعمل الكلام ده. فانا كنت هدفي ان انا اخش النادي اخدم في النادي واخدم بره النادي الاهالي طنطا كلها، وفي نفس الوقت يعني انا حبي في النادي من زمان وعطاء النادي بلا حدود، وسواء نجحت او ما نجحتش انا هفضل برضه متصل بالنادي. مش معنى ان انا ما نجحتش او معنى ان انا مش موجود في النادي مش هخدمه، لا برضه باذن الله بنقول ان كل الناس اصحابنا كل الناس احبابنا، سواء انا نجحت سواء غير نجح. المفروض ان اللي ينجح يقف جنب اللي ما ينجحش واللي ما ينجحش يقف في ايد اللي ما ينجح، عشان خاطر كل ما في الاخر يهدف الى مصلحه نادي طنطا، ونوصل باذن الله لفريق كره في الدوري الممتاز، فريق طائره في الدوري الممتاز، فريق سله اللي هو طلع ونزل بدون فوز واحد لازم يبقى موجود في الدوري الممتاز. كل الكلام ده لازم ناخد ده بهدف. اكيد يا دكتور. حضرتك طبعا في خلال الموسم الاخير في تعيين مجلس اداره حضرتك ما كنتش موجود في المجلس، كنت شايف حضرتك النادي والاحتياجات اعضاء الجمعيه العموميه ايه، وشايف النادي ناقصه ايه حابب حضرتك تقدمه لاعضاء الجمعيه العموميه؟ هو اول حاجه النادي ناقصه اللي هي ضبط البوابات او امن البوابات، دي انا كنت بحارب عليها في المجلس اللي فات،
كان في مشروع ان احنا نعمل بوابات الكترونيه بحيث اللي بيخش من الكارنيه المغلق الالكتروني ما يفتحش الباب غير لما يكون معاه الكارنيه درءا للمجاملات. طبعا يعني على حسب ما عملنا دراسات وبتاع ان البوابات مكلفه شويه رغم ان كان في موارد في النادي، بس في ناس هجمت قالت لا ما نصرفش موارد النادي على بوابات الكترونيه، مع ان انا شايف ان لو ظبطت عدد زوار النادي او رواد النادي في الدخول هتظبط لي كل مشاكل النادي الاجتماعي، لان اغلب المشاكل بتحصل من الناس اللي هم خارج اعضاء النادي طنطا مش من اعضاء، لان كل واحد عضو بيخش معاه 10 مش اعضاء، وكل واحد من 10 مش اعضاء بيتعود على الدخول ويفتكر ان له حق مكتسب في وجوده جوه النادي، ويبتدي يدخل قرايبه بقى واولاده والكلام من ده. وبقينا لاحظنا ان في الفتره الاخرانيه ديت ان في ناس كتير مش اعضاء قاعدين جوه النادي وهم اللي بيستغلوا المساحات المتاحه للاعضاء. فانا يعني هدفي باذن الله في الدوره الجايه ديت اصر برضه على موضوع امن النادي، سواء جبنا البوابات او سواء عملنا كاميرات مراقبه على البوابات بحيث ان احنا نشوف الوضع ماشي ازاي بالظبط. ما هو الكاميرات دي اصل ايه مش مفعله، يعني مش مفعله يعني هي ما بتعرفش مين عضو ومين مش عضو، اللي داخل ده الكاميرا ما بتوقفوش، انما البوابه الالكترونيه هي بتوقف هتعمل كنترول كبير جدا. لان هتيجي تحط الكارت ما معكش كارت يبقى هيبان على البوابه ان في حاجه حصلت، انما البوابه اللي هي الكاميرا اللي على البوابه كل واحد داخل ممكن يطلع اي كارنيه ويوريه للشخص الامن، وطالما هو عايز يدخله هيدخله. تمام. الفكره كلها بتقول ايه ان البوابه الالكترونيه بتوقف لي 90% من المجاملات، حتى هتفضل مش هتبقى 100% بس على الاقل هنخف شويه الناس اللي مش هتخش. وانا بفكر ان احنا نعمل بوابتين، مش شرط حتى نعمل اربع بوابات او يعني 4 منافذ، لا كفايه بوابتين، وفي وقت الذروه اللي هو خميس وجمعه نشغلهم، في ايام الاسبوع نشغل كل الابواب اللي هم الاربع ابواب. تمام يا دكتور. خلال الفترة اللي احنا بنشهد فيها نادي الزاوية وحضرتك بتأكد ان في عدد داخلين كتير جدا من خارج النادي، على فكرة شفنا ازدحام كبير جدا. حضرتك اتكلمت برضو معانا في برنامج طنطا اليوم ان حضرتك عاوز يكون في فرع تاني لنادي طنطا. صح، انا نفسي وكنا اتكلمت فيه كده نفسي نعمل فرع للنادي زي اي نادي في مصر، لان من الاهلي عمل فرع والزمالك بيعمل فرع، واغلب الانديه الكبيره كلها بتعمل فروع من خارج الحته السكنيه، بل انشاء الملاعب، لان الملاعب مش شرط تكون جوه الحته السكنيه. تمام. اخلي بس حته اللي هي الاطفال التدريبيه اللي هي حاجه اللي هي الاب والام لازم تحت للنشاط العضوي الاجتماعي، زي مثلا الجمباز، زي حاجه اللي هي الانشطه العاديه. انما الفرق الرياضيه زي طايره زي سله زي كوره زي الحاجات الكبيره ديت لازم يبقى لها ملاعب مخصصه بعيده عن الملاعب. لو احنا نجحنا في كده وخدنا الملاعب المخصصه ديت هتبقى طفره، والنادي هيبقى ما شاء الله عليه تقعد قد القيمه 2 3.